سلام حبوباتي، اش اخباركم؟ نتمنى يلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. اليوم يوم حماسي ونشيط، غادي نديكم معايا ندير شويه ديال رياضه المشي. في حقيقه شحال هذه ما درتها، كنديرها وكنعاود نقطع. نتمنى ما نبقاش نقطع. ايوا غادي نديكم معايا للرينكون، واحد الموطع مزيون كنعملوا فيه لا مارش. هذه الدخله ديال الرينكون. المهم دابا راكم غادي تبداو تحفظوا معايا البلايص، بقى فين ما مشيت نديكم معايا باش تحفظوا البلايص. هذه الطريق هي خاصه بالراجلين، كاينه في الخرجه ديال رينكون على طريق ديال البحر، والناس كيستغلوها باش يعملوا رياضه المشي. الوالده حتى هي كاينه معايا، حتى هي منفكاش ولابسه واحد السبرديله، وحتى هي كدير معايا المشي. وفي الحقيقه على طول هذا الطريق كاين مناظر رائعه، والجو نقي، الهواء نقي لحقاش حدا البحر، ما كاين لا مصانع لا دخان لا تلوث. في الحقيقه هنا احسن بلاصه للرياضه. شوفوا البنات تبارك الله على خضوره وعلى نباتات زوينين، في الحقيقه غزالين وكيفتحوا لك الشهيه للرياضه. دابا هنا البنات راه ما كنعملوش الرياضه غير الجسم ديالنا، غير برجلينا، كنديروها حتى بعويناتنا. كنشوفوا هاد الالوان الزاهيه في الحقيقه. بلا ما نبقى مكثر عليكم البنات الهضره، فالصور راها معبره على راسها. ما تضحكوش عليا البنات، هنا عيت انا والوالده وجلسنا نتسارحوا واحد شويه، تقابلنا مع هاد المنظر، منها نتسارحوا منها نفججوا في عويناتنا. وهنا رجعنا للرينكون، واحد القهاوي كاينين على البحر، دخلنا لوحده فيهم باش نفطروا. وهنا كنوري لكم هذا الشيء باش تاخذوا فكره على شنو عندهم في القهوه، باش الا جيتوا ان شاء الله لمدينه المضيق تعرفوا فين تمشيو وتعرفوا القهاوي اللي فيهم الماكله زوينه. هذه القهوه سميتها بلو سكاي. هذا راه فطور كومبلي اللي خدات الوالده ديال الخليع، داير 37 درهم ولا مع 35. حتى الزوج ديالي خدا نفس الفطور، وانا خديت هذا البلا سبيسيال داير 25 درهم، كيعطوك معاه العصير ومشروب ساخن ودانون والماء. وهنا قربنا شويه البحر، قلتنا في واحد الكراسه كاينين قرابين البحر. بحقيقه اللون ديال الماء غزال، والبحر كما كتشوفوا هادئ، ما كاينش المواج. راه حتى في الصيف كيكون فحال هكا، كيكون زوين ورائع، واخا كيكون شويه عامر في الحقيقه في الصيف، ولكن معليش يستاهل ان الواحد يعني يجي ليه
انا ما كرهتش كلكم في الحقيقه طلعوا في الصيف، الله يرزقكم. واللي في نوايته شي حاجه الله يعطيها ليه. احنا رجعنا من الرياضه رجعنا وجبنا معنا البنات من المدرسه. ايوا ودابا هذه العشيه الوالده الوالده ما عرفتش شنو كتخربق في الكوزينه. انا غادي نديكم معايا نشوف شنو غادي دير لينا اليوم. هي دائما العشيه كتكون عندها خاويه كتنوض توجد لينا تخلط شي حاجه هيدا باش ديروها في الكوتي اولا ميريندا بالتطوانيه. يلا انا نديكم نشوفوا شنو كاين. هنا جيت الوليده اش كديري؟ ندير واحد الحريشه نشربوا بها اتاي. دابا شنو درتي تما؟ شنو درتي؟ درت سنيده. ما قلنا شحال ديال السنيده؟ كيلو الا ربع سنيده. هو على كيلو الا ربع السنيده؟ كيلو الا ربع ديال السنيده؟ ماما ما كيتلفتي كضحك. دابا قلنا الحقيقه. كيلو الا ربع سميده. كيلو الا ربع سميده. شنو اخر؟ درت مليحه. السبكيه ديال الخميره. هذه السميده رقيقه ياك؟ سميده رقيقه. ايوا واحد جوج معالق ديال السنيده. 2 معالق ديال السنيده. ايوا صافي. انا نبسبسها بالزيت. غتبسبسيها بالزيت. شحال ديال الزيت دابا هذا عندك؟ كاس الا ربع حتى نص كاس على حسب. المهم تتبسبس بسبس. راه شو ماما تبقاي تخزني علينا داكشي اللي كتعرفي. قولي للبنات شنو كتعرفي ديري لهم الوصفات. واخا مبغاش تباني بيني لنا غير دوك اليديدات الحادقات صافي ان شاء الله. ان شاء الله صافي. هي قالت لكم ان شاء الله. صافي تبقاي ديري بحال هكا تتبسبس ان شاء الله. بدات تبسبس. ايوا ملي تبسبس شنو غديري؟ غنقص واحد الكميه باش نقرصها. دابا دي شنو هي دابا؟ هي اصلا هاد الحرشه العاديه. واحد الكميه باش تقرصيها. نقصتي واحد شويه باش تقرصيها. ايوا نص الباكيه الاخرى ديال الخميره تزيديه دابا. نزيدها ونخليه فيها. دابا غتزيدي نص باكيه اللي بقات من قبيله. من حيت درتي النص باكيه في الاول. والنص خليته حتى نقصتي. تنقص. نبغي نخلطها نعجنها. عاد زدتي. وعاد نخلطها. عاد زدتي هذاك النص الباكيه ودابا غتعجنيها. غتعجنيها بالماء دابا غنعطيها حتى شويه. اشنو دابا غتزيدي الماء تتعجنيها؟ اشنو غادي تخلي غير الخميره تخلطيها وتخليها هكا. ايوا دابا غتغطيها. درتي هاد الخميره وغتخليها وغتغطيها. خليها من هنا ساعه ولا نص ساعه. تما بغيناها نصايبها نعجنها ونقرصها. واخا لالا. ايوا صافي. تجيب الزيت ديري هنايا. واخا انا نمشي نجيب لك الزيت نكبو في القرعه. سال خوير القرعه. دابا ماما شنو غديري؟ تخلطيها. غنخلطها. خلطت الخميره. ديك نص باكيه اللي بقات. ايوا من بعد نخلطها. تعجنيها. لا نخلطها من غير تخلطيها. تعجنش.
باش تبقى مبسبسه. بسبسه. زوينه ديك كلمه مبسبسه مبسبسه. شحال د الماء؟ قياس اللي خلطها. دابا رشتك درتي بزاف ماما. عندك تشرب راه كتشرب. هذا ما بارد ولا دافي؟ دافي تشرب. يعني غتعاودي تخليها واحد شويه دابا؟ خليها واحد شويه. دابا هادشي راه من مورا فاش دازت واحد الساعه على داك التبسبيس اللي بسبساتو في الاول. صافي وتخليها وتزيدي مازال الماء. شتي السميده اللي كتشرب. سمعتوها ولا لقات لي؟ راه صافي سيري في حالك. انا غادا لاله في حالي. البنات ها هي دابا مني شربات كتولي كتجمع كتولي فحال هكا. حنا غنديرو وحده كبيره ووحده صغيره لحقاش عندنا المقله غير صغيره باش ما تجيش غليظه. غنديرو وحده كبيره ووحده صغيره، يعني حرشه كبيره وحرشه متوسطه، حرشه على قد المقله وحرشه صغيره عليها. هنايا المقله دارت فيها الوالده البلاستيكه ودارت عليها الزيت وغتقرصها مزيان. دارت البلاستيكه باش ملي تبغي تقلبها تقلب ليها دغيا، حيت دابا واخا غتقرصها غتسمدها من الفوق، غدير عليها هذاك شويه ديال السميده اللي كانت حيدت في الاول. دابا ملي قرصتها ها هي كتسمد فيها من الفوق بهذاك شويه ديال السميده اللي مبسبس. دابا غدير عليها الصينيه، نتوما ديروا اي حاجه عندكم، المهم تكون بلا وغتقلبها. فين هزيتي على الفوق؟ دابا ها هي قلباتها وحيدت البلاستيكه اللي كانت لتحت وغتعاود تسمدها من الجهه الاخرى صافي، وغتعاود تقلبها في المقله باش طيب، وهكا كتكون تسمدات من التحت ومن الفوق. وها هي الحرشه في المقيله كطيب. ملي غطيب على ديك الجهه التحتانيه طبعا غتقلبوها وتطيب على الجهه اخرى. البنات ها الحريشه ديال الوالده الله يعطيها الصحه ويخليها لينا، ها هي نقسمها معكم. ها هي كتجي طايبه
ومن الداخل مسمده، يعني مكتجيش معجنه. ونتمنى تجربوها البنات. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، وتوليو نتوما تخرجوا مره ديروا شويه ديال لا مارش، ديال شويه ديال المشي، راه مزيان وصحي وغينفعنا باش ما نشرفوش دغيا. ونتمنى كذلك تجربوا هاد الحريشه اللي ساهله وكتجي بحقيقه زوينه. ما تنساونيش من الدعم ديالكم بالضغط على الاعجاب او اللايك، وتفعلوا الجرس، وتشتركوا بالنسبه للناس اللي ما مشتركينش معايا. وبسلامه عليكم.